بدا وعي جديد. 23 عام وجا وقت الهضرة بصراحة. اول مرة يحتفلوا بيا باول عام داز في حياتي، بحال غير البارح. كبرت بلا ما نحس، تبدلات افكاري، وكيف ما دخلت ناس جديدة لحياتي كاين اللي مشى فجاة بدون سابق انذار، ولكن يقدر يكون شي سبب اللي ما غاديش نعرفو دابا. الحياة بحال هكا، الناس كتجي وكتمشي، كيبقاو غير الذكريات والتصاور. في 23 فهمت باللي غادي نعيش حياة وحده، ما خصنيش نضيع اي فرصة جات بين يدي، خصني نستمتع ونتقرب من راسي ومن عائلتي وصحابي، حيت عرفت باللي كاع اللحظات والناس اللي دايرين بيا غادي يجي واحد النهار وغيبقى منهم غير التصاور، ويمكن حتى انا منهم. في 23 بديت كنسول راسي، فين هو داك الطفل اللي كان كيحلم يغير العالم؟ ولا نسيتي علاش بديتي؟ فين مشات النار اللي كانت في عينيك؟ 23 عام كافيه باش تبدا من الصفر، باش تعتذر من راسك وتتصالح مع قلبك، باش توقف وتقول للعالم انا هنا ولا فات الفوت. في 23 فهمت بلي حتى واحد ما غادي يجي يعاونك، وجا الوقت باش تعتمد على راسك، الوقت اللي غادي تكون فيه راجل، كتدخل المعركة بوحدك وخصك تخرج بوحدك. في 23 بديت كنآمن براسي حتى في الايام اللي كتحسسني بنقصي، واخا هكاك فاش كنشوف راسي كنحس بيه غادي يوصل. احساس غريب، ولكن كيقولوا داكشي اللي كتفكر فيه هو اللي غادي تولي عليه. جا الوقت باش نطلب السماحة من راسي ونعاود صفحة جديدة. وشكرا حيت كنتي معايا ديما. في 23 ماشي عيد، هذه اللحظة كانت فيها الجمع ونشعل السلام في قلبي من جديد. كملنا عام وبدا وعي جديد.